السلام عليكم اخوتي، اهلا ومرحبا بكم في قناة الروقي فاميلي. اليوم ان شاء الله فيديو جديد غنحضر معكم ان شاء الله فرماج منزلي كريمي او جبن منزلي كريمي بطريقة مبسطة وبمكونات بساط واقتصاديين. في نفس اللحظة كيجي رائع وكيجي المذاق ديالو لذيذ بزاف. غير بنص لتر ديال الحليب كيخرجنا تقريبا كيلو ديال الجبن. المهم قبل ما نبداو الفيديو كما العادة ما تنساوش تدعموني بلايك باش تحفزوني نقدموا الجديد. الا كنتو اول مرة كتشوفوني ما تنساوش تشاركوا في القناة وتفعلوا الجرس باش دائما يوصلكم الجديد. قناة الروقي فاميلي متنوعة كتقدم لكم فلوقات عائلية ووصفات ديال الطبخ منزلية وحتى وصفات ديال التداوي بالاعشاب. هاد الوصفة غادي تنفعكم مع الوليدات ديالكم خصوصا في هاد الايام ولينا كنشوفو تسممات غذائية بكثرة. فهاد الفرماج المنزلي غتعطيوه لوليداتكم وانتم مرتاحين. فبلا ما نطول عليكم على بركة الله ندوزو المكونات. اول مكون نحتاجو هو هاد القرعة هادي، اي قرعة كتقضي لنا الغرض، اي قرعة ديال المناضة ولا ديال الماء. فبالنسبة للقرعة كنحتاجوها باش كتاخد لينا فورمة للجبن. فالجبن ديالنا ملي كيوجد كياخد فورمة دائرية. كنحتاجو كاسرونة كنحطوها، وكذلك كنحتاجو نصف لتر من الحليب. بالنسبة للحليب كنختارو حليب كامل الدسم، ضروري يكون حليب كامل الدسم باش هكايا الجبن ديالكم كيجي بنين وكيجي فيه المذاق كيف حال اللي كيتباع في المحلات. هنا كنضيفو على الحليب ملعقة صغيرة ديال الملح، فملعقة صغيرة كتجي كافية هي هذيك. وكنديرو 2 مثلثات ديال الفرمان. فإلا كنتو عدد كتار ديال الافراد يمكن لكم تضاعفوا المقادير، ديروا يطرو حليب وديروا 4 مثلثات ديال الفرماج هكا باش يخرج لكم كمية اكثر. هنا كنضيفوا 3 د المعالق ديال النشا يكونوا عامرين كبار. كما قلت لكم الا كنتو عدد افراد كتار كتضاعفوا المقادير باش كتحصلوا على كمية اكبر واكثر ديال الجبن. هنا كنحركوا القوام ديالنا مزيان باش هذاك النشا اللي ضفناه كيختفى في الحليب. هنا كنبقاو نفس العمليه كنحركو مزيان القوام ديالنا. كما قلت لكم قبل، بغيتو كميه اكثر كتضاعفوا المقادير، كديروا لتر حليب بلاصه ما ديروا نصف لتر ديروا لتر حليب وكتضاعفوا المقادير. هاد المقادير اللي درت دابا كديروا الدوبل ديالها. مثلا درت انا ملعقه صغيره ديال الماء، نتوما غديروا ملعقه كبيره، وغديروا نتوما 4 مثلثات ديال الفرماج، وغديروا 6 معالق ديال النشا. هنا غنحطوا الخليط ديالنا على نار تكون مهيله. ضروري ما ديروا النار مهيله، ما تزربوش في الطياب حيت النشا كيبغي الطياب. الخليط ما خصوش اعقاد بسرعه، خاصو الوقت هكايا باش ياخد الطياب، كيلحق هذاك النشا يطيب وكينسجموا العناصر بعضياتهم. المهم كنستمر هنا بالتحريك، ما كنتوقفش هنا على التحريك بتاتا. هنا كنشوف الحليب سخن مازال ما عقاش، كنضيف ملعقة كبيرة ديال الزبدة طبيعية حيوانية خاصة بالأكل. ما تستعملوش هكايا شي زبدة ما زويناش، خاصة هي تكون هكايا ديال الأكل باش تعطينا المذاق زوين في الجبن، وكتكون كذلك صحية حتى في الماكلة. مقدار ديال الملعقة اللي ضفت ديال الزبدة هي 45 غرام تقريبا. إلا لاحظتوا معايا هنا الخليط ديالي بديت كنحرك فيه حتى عقاد، ما وقفتش عليه على التحرك بتاتا باش كيعقد وما كيوقعوش فيه تكتلات. حتى هذاك الجبن اللي ضفنا ملي كنبقى نحركو بزاف حتى كيذوب. هنا اخر خطوه غنعملها هي نضيف الخل، مقدار ديال ملعقه صغيره، اما الخل الابيض او الخل العادي. بالنسبه للخل فالدور ديالو هو كيحافظنا على الجبن باش يبقى لنا في الثلاجه مده طويله باش ما كيخسرش. المهم هنا كنحرك مزيان ومباشره كندوزو نفرغوا الخليط ديالنا في ديك القرعه اللي وجدنا في الاول. بالنسبه للخليط ملي كيوجد فخاصكم تزربوا عليه حيت تيكون عاقد بزاف.
بالنسبة للخلط من تيوجد خاصكم تجربوا عليه حيت تيكون عاقد بزاف، وإلا ما جربتوش اليد ديالكم غادي يعقد لكم قبل ما تفرغوه في القرعة. هذاك الشيء علاش حاولوا تجربوا يديكم وانتم كتخدموا في هذه المرحلة هذه. المهم انا غادي نفرغ الخليط كامل، يلا غيجيني في هذه القرعة اللي وجدت من قبل. يمكن لكم هكايا الخليط ديروه في الزلايف، يجيكم واحد جوج زلايف ولا ثلاثة. انا درتو هكايا في القرعة غير باش يجيني الشكل ديالو دائري. كما كتشوفوا هنا كنحرك القرعة ديالي مزيان وكندق عليها باش نفرغ القرعة من ديك الهواء باش ما يجينيش الجبن ديالي فيها ديك الثقوب. دابا غندخلو الجبن ديالنا الثلاجة لمدة ديال 2 سوايع حتى 3 تقريبا. المهم هنايا منين دازت واحد 3 سوايع تقريبا الجبن ديالي صبح جاهز. ندوزو مباشرة ان شاء الله باش نحلوه، باش هكايا نحتفظوا به ونبقاو مرة هكا يتناولوه. فكما قلت لكم الجبن ديالنا كندخلوه الثلاجة لمدة ديال 2 سوايع حتى 3 سوايع. عينكم ميزانكم، غير هكايا ملي كنقيسوه في الثلاجة خصنا نلقاوه بارد، كنحطوه غير في الثلاجة لتحت. المهم هكايا هو ملي كنقيسوه في الثلاجة كنلقاوه برد كيولي جاهز، ما كيبقاش سخون كيولي بارد صافي كنعرفوه راه ولا جاهز. شوفوا معايا هكايا من بعد ما برد كيولي القوام ديالو متماسك، خصوصا دابا من يلاه جبدناه من الثلاجة بحال الجبن العادي ملي تكون عندنا هكايا في الثلاجة وكنشدوه بيدانا وكنوركو عليه كيكون شاد راسو. من بعد ملي كياخد الحرارة ولا كيبقى هكايا في المطبخ كيزيد يرطب. المهم صراحة كيجي القوام ديالو كفحالو كفحال الجبن العادي واللي كيتباع تماما. مهم ما علينا، من بعد ما حيدنا الجبن ديالنا من القرعة كنقطعوا الجبن ديالنا. فبالنسبة للجبن راه معروف ملي كنجيو نقطعوه كيلتصق لينا في السكين، داكشي علاش ملي تبغيو تقطعوه ديروا السكين ديالكم في الماء، هكا كيتقطع الجبن بسهولة. انتو كما كتشوفوا هنا كنقطع معكم الدوائر ديال الجبن. غير هكايا ملي يكونوا كتقطعوه حاولوا ما ديوش الموس وتجيبوه، حاولوا تهبطوا الموس غير بشويه باش هكايا كيجي التقطاع ديالو زوين. صراحه بالنسبه للجبن هذا كيجي رائع والمذاق ديالو زوين ولذيذ، كيجي القوام ديالو كريمي وبنين، غير بالنسبه يطرح لي وكيخرج لي تبارك الله هاد الكميه كامله. كنتمنى ان شاء الله تجربوه وينال الاعجاب ديالكم، كيخرج كميه الصراحه اللي معقوله، فاكيد ان شاء الله الا جربتوه غادي يعجبكم بزاف وتبقاو دائما كتحضروه في المنزل ديالكم. فطريقه الاحتفاظ كديروه هكايا في شي بواطه في بلاستيك غذائي ونديروه في الثلاجه وبقى نجبدوه ونتناولوا منه، واعطيوه لوليداتكم بالصحه والراحه.